جبل عرفة. في هذا المكان أيها الأحباب تقام أهم مناسك الحج، وهي ما تسمى بوقفة عرفة، التي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزق الجميع الوقوف على جبل عرفات. الحبيب صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: الحج عرفة. سمي بجبل عرفة قيل لأن آدم عليه السلام عرف حواء على هذا الجبل، وقيل سمي بجبل عرفة لأن العباد يعترفون إلى الله سبحانه وتعالى على هذا الجبل بذنوبهم. يوجد على هذا الجبل عامود الذي ترونه أمامكم. هذا العامود يعود إلى 400 عام. هذا العامود كان يوضع عليه قناديل لإضاءة المكان في يوم عرفة، وهذا العامود ما هو إلا علامة للمكان. يوجد بجانب هذا المكان جبل الرحمة، أو ما يسمى بجبل الدعاء، أو جبل قرين، أو جبل إلال. سمي بجبل الرحمة قيل لأن الرحمات تنزل على هذا المكان في يوم عرفة.